فنانين يعني غنوا للاطفال، وانا بالنسبة لي بالنسبة للاطفال بالذات ما الميكروفون شو القصة؟ طيب ما يعني ولا مرة حسيت انه في منافسه، يعني انا ما عم بتنافس مع حدا، انا كل يلي عم بعمله هو انا عم اقدم شيء لحتى افرح الطفل، عم اقدم له عمل او اغاني هو بحبها، عم بعمل شيء هيك، عم يعني حسيت انه عم بعمل شيء انا بحبه وفيني فرح او ازرع البسمة هيك بقلوب اطفال. بس انا فكرة الاطفال وارده عندي كانت من اول ما بلشت غني، يعني من 10 سنين تقريبا، وانا عم اقول انه حابة اقدم عمل للاطفال، وحسيت انه لما قدمت اخصمك حسيت انه الصغار كانوا عم بيقلدوني كثير، يعني كنت كثير شوف على المسرح انا وعم غني، عمرهم يعني اولاد بنات عمرهم 12 و10 سنين و8 سنين لابسين فستان اسود وحاطين حمرة حمرة وعم يعملوا مثلي. فهيدا الشيء، هيدا الشيء كمان اللي شجعني اكثر انه اعمل عمل للاطفال.